قمر على سمرقند. تأليف محمد المنسي قنديل. صادر عن دار الشروق للنشر والتوزيع، بصوت باسل الرفاعي. حكايات السهوب. 1. مدينة زرقاء ونائية يلفها ضباب هش في الصباح، وتتصاعد منه أعمدة من غبار لافح عند الظهيرة. ربما كنت الغريب الوحيد في موقف سيارات الأجرة الشاسع. يتزاحم حولي جمع من السائقين، وجوههم بيضاء قد لوحتها الشمس وأكسبتها حمرة متقدة. عيونهم لها نفس زرقة المدينة الباهتة، وفي كل فم يلمع سن من ذهب. يحاول كل واحد منهم أن يعلو بصوته على الآخرين. أشم رائحة عرقهم، ولكنني لا أستطيع أن أفهم حرفا واحدا من كلماتهم. ما أفهمه فقط هي تلك الأرقام التي يواصلون كتابتها فوق زجاج السيارات المترب: 500، 450، 400، ولا يفوتهم أن يرسموا علامة الدولار بجوار كل رقم. أعرف أنها أرقام مبالغ فيها. قبل أن آتي إلى هنا حذرني الجميع من المساومات المضنية في موقف السيارات. أتطلع إلى الحافلة التي تقف على مبعد وهي تستعد للانطلاق إلى سمرقند. كانت مكدسة بالبشر والحيوانات. حاولت أن أركبها قبل أن آتي إلى موقف السيارات، ولكني لم أطق مزيج الروائح العابقة في داخلها. لم أجد أيضا مساحة أسكن فيها إلى نفسي. يتقدم واحد من السائقين ويضع يده على كتفي، يتحدث بلهجة عاطفية حميمية. أشم رائحة أنفاسه المختلطة بالكحول. يدق بيده على صدره ويقسم. أتصور أنه يقسم، لأن كلمتي الله والقرآن تترددان بالعربية وسط كلماته بكثرة. يطلب 350 دولارا، مؤكدا أن هذا آخر رقم يستطيع التنازل عنه. قبل أن يكمل إقناعه لي يدفعه الآخرون بعيدا. تتحرك الحافلة مبتعدة بما فيها من بشر وحيوانات. تلوح لي طفلة صغيرة تجلس بجوار عنزة أكبر منها، وهما تطلان معا من النافذة. تزداد وجوه السائقين اقترابا مني. لم أكن أريد سوى الوصول إلى سمرقند، وتحول هذا الطلب البسيط بسبب جهلي باللغة والمكان إلى نوع من المستحيل. أدخل الكراسة التي أدون فيها ملاحظاتي داخل الحقيبة، وأضع الحقيبة على كتفي، وأبحث عن مخرج من الطوق الذي يحيط بي. تلتف حول معصمي أصابع ضخمة وقوية. التفت مندهشا فأجد جسده الضخم وهو يقف بيني وبين الشمس. يقول لي بثقة وبلغة عربية واضحة: سآخذك إلى سمرقند إن شاء الله. تفاجئني لغته العربية الناصعة والطريقة المحكمة التي يقبض بها على معصمي. يتوقف الجدل فجأة. يصمت الجميع. يجرني خارج دائرة المساومة. لا يدرك السائقون للحظات أن الفريسة قد أفلتت منهم، ثم يعلو صخبهم فجأة. يلوحون بأيديهم في اعتراض، ولكن الآخر ما زال قابضا على معصمي. يقف بي أمام سيارة روسية قديمة، زجاجها الأمامي مليء بالشروخ، يوشك أن يتداعى عند أول اصطدام بالريح. يهتف بي بصوته الأجش العميق وبنبرة لا ترد: اركب. أقف مترددا شاخصا بصري إليه. أتأمله للمرة الأولى. لم يكن فارع الطول كما تخيلت للوهلة الأولى. ربما أوحى إلي بذلك صوته العميق.
جسده أميل لأن يكون مربعا أشبه بصندوق مليء بالأصداء. وجهه محتقن البياض، مملوك قديم. ما زالت أوداجه منتفخة ولكنه رث الثياب. عيناه زرقاوان عميقتان. لحيته الكثة مزيج من الألوان البيضاء والحمراء، من فرط غرابتها تبدو كأنها مستعارة. ملامح غريبة منحوتة أشبه برسم خيالي لشخصيات من الأسلاف الغابرين، تجمع بين القدسية والغواية. لطخات من فرشاة عفوية في لحظات الخلق الأولى. كل ما يلبسه حائل اللون، البنطال والقميص المفتوح الأزرار بلا شيء تحته، والطاقية الأوزبكية الملونة، وحتى النعل المتآكل السيور. يفتح حقيبة السيارة ويمد يده ليتناول الحقيبة المعلقة على كتفي. أمسك بها وأتراجع خطوة إلى الوراء، أفيق من الحضور المفاجئ الذي فرضه علي. أقول وأنا أشير إلى السيارة: هل تقدر مثل هذه السيارة على تلك الرحلة الطويلة؟ يقول في ثقة وهو ما زال مادا يده نحوي: تقدر بإذن الله. أتطلع إلى الخلف. بقية السائقين يقفون في تحفز، ولكن لا أحد منهم يجرؤ على الاقتراب منا. أحاول أن أستشف من وجوههم ماذا يمكن أن يحدث لي لو لم أقبل بهذه الصفقة المفروضة. يضيق السائق بتردد الطفولي. يقترب خطوة وينتزع الحقيبة من فوق كتفي. لا أستطيع مقاومته. يضعها في حقيبة السيارة ويغلقها. يفتح باب السيارة الأمامي ويهتف بي: تفضل. يقولها بصوت مفخم يقلب فيه الضاد إلى ضاء. لا أجد مفرا من الدخول. يغلق الباب خلفي بعنف. يبدو أن هذه الطريقة الوحيدة لإغلاقه، لأنه يغلق بابه أيضا بنفس العنف. يبذل أكثر من محاولة لإدارة محرك السيارة. تطن تروسها في وهن دون أن يستجيب المحرك. أتمنى ألا يستجيب أو يتأخر قليلا حتى أستجمع شتات أفكاري، ولكن السيارة مثلي لا تستطيع أن تقاوم الضغط المتواصل لأصابعه. يتقطع صوتها وترتج كأن المحرك يتقلب على جنبيه. تنطلق منها حشرجة خشنة قبل أن تقفز فجأة متحركة، ويتمتم هو: سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين. نبدأ في السير البطيء وسط زحام طشقند الصباحي. كتل من المساكن الإسمنتية المتشابكة والمتشابهة في كل شيء، حتى في زجاج النوافذ المحطم. بقايا حزينة ومتداعية من أيام الاشتراكية الطويلة، وحلم المساواة الذي تحول إلى كابوس. تزيحها أبراج عملاقة من الصلب والطابوق، شواهد الانتفاخ والعصر الجديد. تخترق السيارة شوارع زاهية الخضرة. تظللنا أشجار عملاقة تكاد تحجب السماء. تتوقف السيارة فجأة عند إحدى الإشارات، كأنه لم يكن يتوقع وجودها. يشير إلى فتاتين شقراوين تعبران الطريق من أمامنا، تلبسان ثيابا بيضاء قصيرة تكشف عن أفخاذهما الناصعة. يقول في صوت خفيض: هل تحب أن تصحبانا في رحلتنا؟ أحدق فيه مندهشا. لا يبدو التعليق لائقا بهيئته، كأنه يريد التصرف كدأب السائقين المحترفين. يضحك بخشونة، يدير وجهه ناحيتي فأرى سنه الذهبية. يضيف: ولكننا في هذه الحالة لن نجرؤ على الذهاب إلى سمرقند أو بخارى. تنطفئ الإشارة.
ننطلق إلى الشوارع مرة أخرى. تتتابع خلطة الوجوه من أمامنا. أيام قليلة في المدينة جعلتني أعرف الكثير من قراءة وجوه أهلها. أوزبيك مقطبو الوجوه يبتسمون فقط نصف ابتسامة، يحرصون دائما رجالا ونساء على كسوة واحدة من أسنانهم بالذهب، وروسيات شعورهن كأسلاك الفضة، وثيابهن بالغة القصر. غربت سنوات سطوتهن، ولكن الرغبات الحسية ما زالت متوهجة. استبدلن الجنس بالسياسة، تتار وكزاخ وطاجيك وكوريون. خليط آسيوي من الدماء والأعراق يسري في عروق المدينة الصباحية. نصل إلى ساحة تايمورلانك، ألتقط أنفاسي بصعوبة وأنا ألمح الحديقة المستديرة وهي تقترب. يطل علينا تمثال الأمير الغاضب، يتداخل مع وجه السفير وهو يتحدث إلي. كان رسميا وباردا، لا أعرف ما الذي دفعني لمقابلته. يقول لي فجأة: أنت تشبه والدك كثيرا. هل تعرف أنني عملت تحت إمرته في أيام حياتي العسكرية؟ كانت أياما جميلة. هل كان يعرف الغرض من رحلتي؟ وهل يعرف أن أبي لا يشبهني ولكنه يسكن تحت جلدي؟ يغير السفير الموضوع ويبدأ في الحديث عن متاعبه في هذا البلد. يا الله، لماذا بقوا جميعا ورحل أبي؟ كانت المرارات ذائبة مثل يوم غائم. أسمع صوت السائق فجأة وهو يقول لي: هل نتوقف؟ التفت إليه مندهشا. هل فضحني وجهي؟ هل امتلأت عيني بالدموع؟ أهز رأسي رافضا فيزيد من سرعة السيارة مستديرا مع الساحة. لا أظفر إلا بلمحة من قمة التمثال الحجري والنافورة التي بللت ثيابي بالأمس. تمضي السيارة مبتعدة، تسلك الطريق الطويل المؤدي إلى خارج المدينة. تتراجع المساكن وتبدأ أكواخ الصفيح في الظهور. تحيط بالمدينة مثل حزام صدئ. أسمع صوته وهو يقول لي: أخي، ما اسمك؟ علي. رضي الله عنه. اسمي نور الله. أنت من مصر طبعا. هيئتك ولهجتك العربية توحيان بذلك. أنظر إليه في دهشة وتوجس. هل تعرف مصر جيدا؟ يقول بلا اهتمام: لم أزرها كثيرا، ربما مرتين أو ثلاثة. كان هذا منذ زمن، ولكني أكلت فيها كميات من الفول تكفيني لسنوات طويلة. لا يبدو مثل رجل أعمال، وليس سائحا أو دبلوماسيا. فمن أين اكتسب اللغة العربية بمثل هذه السلاسة والمعرفة بتلك الدرجة من الفراسة؟ لا تتوقف السيارة عن التقافز فوق الأسفلت المحطم، ولا تأخذ تشقند في الابتعاد. تنفتح الطرق الخضراء. بين لحظة وأخرى يظهر أحد الشواهد الحجرية، مجد الاشتراكية السابق في تماثيل صامتة. شباب وبنات متماسكو الأيدي يرفعونها إلى أعلى في انتظار شمس لم تشرق أبدا. تحيط بنا حقول القطن من كل جانب. تتسلل رائحة الطين والجذور إلى أنفي. طفولة نائية تستيقظ. عندما كنت أنا وأبي نزور قريتنا النائية، عالم من نثار الذكريات ما زال مضطرما في أعماقي. يلاحقني السؤال: لماذا هذه الرحلة؟ عن أي شيء أبحث؟ أو بالأحرى، من أي شيء أهرب؟ أنظر إلى مؤشرات السيارة، تتجه كلها إلى الصفر. لمتابعة الاستماع إلى هذا الكتاب
حمل تطبيق ستوري تيل من رابط التحميل في صندوق الوصف، واحصل على 14 يوماً مجاناً. لا تنسى ضغط اللايك والاشتراك بالقناة ليصلك كل جديد في عالم الكتب الصوتية.